ان شاء الله النهارده معانا الكمون. هنعمل بيه وصفه كده ومشروب. المشروب ده هناخده كده، هيغسل لنا صدرنا من البلغم ويوقف لنا الكحه فورا، ويعالج لنا مشاكل التنفس عموما من حساسيه وضيق تنفس وغيره. بس الكمون مش هيبقى لوحده، هنضيف عليه 3 مكونات هيقووه ويرفعوا لك المناعه بنسبه 100%. هنقول المكونات اللي معانا ونقول ايه وظيفتها للجهاز التنفسي، وازاي نستخدم الوصفة وناخدها لمدة قد ايه. المكونات اللي معانا اول واحد هو الكمون. شوفوا شكله عشان لو انتوا جايين تشتروه تعرفوا شكله. ده الكمون الحب، كل اللي احنا نعوزه حبوب. دي الحبة السوداء او حبة البركة. التانيين بقى اللي في اكياس معانا كراوية. بصوا شكلها، نقرب جامد اهو. تمام، دي شكلها، انما ده الكمون. شكلهم قريبين اوي من بعض، حتى انا كاتبه عليها عشان ما انساهاش. بس هنا في ده الشمر، ده اسمه شمر. تمام، يبقى كده عرفتوا ال4 مكونات معانا. معانا دلوقتي 4 مكونات احلى من بعض في علاج الكحة وطرد البلغم وتنظيف الصدر من السموم بتاعة الدخان ومن اي مشاكل بتصاحبها. يبقى اول حاجة نشوف ايه اهمية كل واحد للصدر، وبعد كده هنعمل وصفة مع بعض. امال ايه الحاجات اللي محطوطة ده عسل ابيض هنحلي بيه، ودي فيتامين سي اللي هو الليمون، هنضيفهم بيحلوا بيقووا الوصفة. طيب، اول حاجة معانا الكمون، صح؟ الكمون اللي معانا هو كمون حصى. الكمون ليه وظيفة ان هو بيغسل لك الرئتين، بمعنى انك لو انت مسكت الرئتين بتوعك وغسلتيهم بره، هو الكمون بيعمل كده وهم موجودين جوه. ازاي؟ الكمون ليه دور فعال في عملية غسل وإزالة البلغم من على الصدر. وحتى لو انت كنت بتدخن ولسه عندك بلغم وعندك مشاكل على الصدر كتير قوي، بيجيلك حساسية، فالكمون لوحده اصلا، على فكرة الكمون ده لو استخدمتوه لوحده هيعالج لكم البلغم بطريقة مباشرة وبيعالج حساسية الصدر. طيب نخش على تاني حاجة معانا، وهي الكراوية. الكراوية دي لو ما استخدمتوهاش لازم تستخدموها على فكرة في مرة في حياتكم مثلا للصدر. ايه اهمية الكراوية؟ الكراوية دي بتحتوي على معادن مهمة جدا جدا وعناصر غذائية. مش ممكن تلاقوا في الكراوية دي حاجات كتير زي النحاس، البوتاسيوم، الحديد، الكالسيوم، السيلينيوم رافع مناعة، والمغنيسيوم والمنجنيز والزنك. الزنك دلوقتي كل الناس بياخدوه لعلاج كورونا والحاجات دي، عشان الزنك رافع مناعة، فما هو اصلا موجود في الكراوية. وفي عناصر مهمة جدا جدا. الكراوية هتغسل لك صدرك وتعالج لك الحساسية. ولو حضرتك بيجيلك نوبات كده من ضيق التنفس ما بتعرفش تاخد نفسك كتير، هي برضو مع كتر زيادة وإفراز البلغم من على صدرك هتحس ان صدرك بقى واسع ونفسك بقى احسن من الاول بكتير. تمام. هل تقتصر دور الكراوية بس على علاج الصدر، ان هو تغسل لي صدري وبس؟ لا، بتخش في حاجات تانية كتير، زي مثلا بتعالج لك إمساك وإسهال. بتعالج المشاكل دي جدا، وبتعالج لو بيجيلك انتفاخات كتير. حتى تلاحظوا الأطفال، الدكتور الأطفال يقول للأم لو ابنك بطنه بتنفخ كتير وبيجيله انتفاخات شربيه كراوية. الكراوية واليانسون حاجات حلوة قوي لنفخ البطن والغذاء، وبتقلل الوزن، ومهمة جدا برضو لصحة القلب، وبتقلل من آلام الدورة الشهرية وحاجات كتير. دي الكراوية، معلومات بس بسيطة تعرفوها لنفسكم يعني. طب نخش بعد كده في الشمر. هل الشمر مفيد لمريض الجهاز التنفسي؟ الشمر ليه فوائد كتير جدا جدا. زيت الشمر اصلا بيحتوي على مواد وهرمونات قوية بتغسل لكم صدركم، ومهمة اكتر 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 في علاج الحساسية. تمام. والشمر فيه فيتامين جيم. فيتامين جيم ده بيدي كولاجين للبشرة. الشمر بيعالج الصدر، وبيستخدموه على فكرة في دول معينة كده بيعالجوا فيه، آه، وبيستخدموا أوراقه بيعالجوا بيها حساسية الصدر والمشاكل اللي بتيجي من البلغم والكحة الحادة. يبقى ده كله في الايه، في الشمر. الشمر ليس دوره هنا فقط، الشمر بيعالج، بيخلصك من التشنجات. الشمر مهم لصحة الجهاز الهضمي، بيساعد على التخلص من إمساك مزمن، للوزن الزايد برضو، لصحة القلب، بيقلل الكوليسترول الضار في الدم. ده كله فين؟ في الشمر. فالشمر مهم جدا ورافع مناعة.
من الاخر الوصفه دي اصلا هترفع لك مناعه وتزود لك قوتك انك تتحملي اي عدوى على الجهاز التنفسي وتشلك الكحه والبلغم. طيب اخر حاجه معانا الايه؟ حبه البركه او الحبه السوداء، حسب بقى المنطقه اللي بيسموه فيها. حبه البركه او الحبه السوداء مهمه في غسل الصدر من مشاكل البلغم وغيره. كده خلصنا باختصار يعني فوائد كل حاجه فيها، لان عمرك ما تاخد حاجه لما تكون عارف هي بتعمل ايه. طب نيجي للطريقه ازاي نعمله. اول حاجه هنحتاج معلقه، هي المقادير واحده، معلقه من كل نوع. ونعمل ايه؟ معلقه من كل نوع، وهنجيب حاجه نغلي فيها. بصوا اهو، معلقه من كل نوع من كل صنف كده، تاخدوا نفس المقدار. هناخد برضو شمر وكراوي، نغسلهم غسله حلوه بقى، ونحطهم بقى على النار لمدة من 10 دقايق، ربع ساعة، تلت ساعة، أكتر حاجة نص ساعة. يبقى تسيبهم على النار قد ايه؟ تقريبا نص ساعة. آخر حاجة الكراوية نحطها. يبقى معانا الأربع مكونات اهو، حبة البركة، كراوية، كمون، شمر. ندخلهم كلهم مع بعض كده، ونبدأ بقى نحطهم على النار لمدة تلت ساعة أو نص ساعة، ونيجي نوريكم اللون بتاعهم بقى عامل ازاي والدنيا اتغيرت ازاي. بعد ما تغلوهم الأربع مكونات وتصفوهم، هيطلع معاكم المشروب ده. المشروب ده ناتج ان احنا سخنا الأربع مكونات على النار لمدة تلت ساعة نص ساعة، ونبدأ بقى نستخدمهم. هنستخدمهم ازاي؟ أول حاجة برضو ما ننساش لما تتحط على النار نجيب بقى ايه، ننزله من على النار، نجيب بقى ليمون كده ونعصر كده، نحط فيتامين سي، نحط مثلا ايه العسل الأبيض، بس تتأكدي ان العسل الأبيض خام، عشان اهم حاجة يكون عسل ابيض خام. اهو، ما تكتريش عسل ابيض قوي عشان المكونات اللي معانا. العسل الابيض يا جماعة في الوصفة دي مهم جدا لرفع المناعة، وبيدخل برضو في على فكرة للصدر، في ناس بياخدوه للصدر كده، برضو على الريق بياخدوا معلقة عسل عشان تنضف لهم صدرهم وتغسلهم من كل الكحة والبلغم وغيره. هي مهدئ اصلا، يعتبر العسل الابيض مهدئ شوية. طيب بعد كده نعمل ايه؟ ناخد الوصفة دي ازاي. الكوباية دي بتشرب مرة واحدة في اليوم، عايزة تشربيها على الريق اشربيها، عايزة تشربيها في اي وقت تاني اشربيها. بس طب الاحسن، ما احنا بنشوف الاحسن، الاحسن انك تشربيها على الصبح مثلا بعد وجبة الفطار، فهتلاقيها مفيدة جدا جدا ومقوية للجهاز المناعي ومهدية للكحة. لو عندك كحة اصلا بقالها مثلا 3 اسابيع وما بتعملش معاكي اي نتيجه، الادويه كلها وخدتي كل الادويه الكحه وما فيش من نتيجه، لا ان شاء الله هتجيب نتيجه، بس بشرط انك تصبري شويه على الوصفه وتجربيها كل يوم. عايزه تشربي كوبايتين مفيش مشكله وهتجيب نتيجه برضو. كده الوصفه وكده الحمد لله تمام. نصايح بس عامه، اي حد عنده كحه بقاله فتره، اهم حاجه يشوف السبب، لان اسباب الكحه كتير. هل حضرتك بتعاني من مشاكل حساسيه؟ هي الوصفه حلوه برضو للي عندهم حساسيه. هل حضرتك عندك او حضرتك عندك كحة ببلغم؟ تشوفي لون البلغم ايه، ممكن تكون نازلة شعابية بكتيرية، اللون الاخضر مثلا بيدل ان هي بكتيريا، فانت اصلا الوصفة دي برضو رافع مناعة ومضاد للجراثيم والبكتيريا، فهي من الاخر وصفة حلوة. طب اللي عنده اي اضرار من الوصفة دي وخد حبة مثلا، حبة البركة في مرة عملت له مشاكل، خد شمر لوحده عمل له مشاكل، لا يوقف وما ياخدش وما يزودش، لان ما نزيدش في الغلط يعني. الكروية بشكل عام مهدئ حتى للجهاز الجهاز العصبي، فحلوة جدا وإن شاء الله هتفكوا. فأنا بشكركم جدا جدا على إنكم أصلا معانا في القناة وبتدعمونا وبتشاروا فيديوهاتنا وبتعرفوا صحابكم واخواتكم واهلكم الوصفات الحلوة ديت اللي بتفيدهم في حياتهم وترفع لهم مناعتهم في فصل الشتاء، خصوصا احنا في وقت محتاجين بجد يا جماعة حاجة تنظف صدرنا وترفع لنا مناعتنا. شكرا جدا جدا ليكم، أتمنى لكم كل الشفاء، وأتمنى لكم أنكم تكونوا على طول بخير وبسلام وبدون أمراض.